المدارس على الأبواب وكل سنة وانتوا طيبين. تعالوا نعمل مع بعض العيش الفينو بطريقة سهلة ومضمونة من غير ما يكون مكتوم معاك ويطلع بجد تحفة. تعالوا نشوف الطريقة الصحيحة اللي تعتمديها للعيش الفينو، وكمان اقتصادية بدون حليب ولا بيض ولا تكاليف كتير، بمية ودقيق. صدقيني مش هتبطلي تعمليها من كتر ما هي بسيطة واقتصادية وسهلة جدا ومش مكلفة خالص. زي ما انت شايفة كده بسم الله ما شاء الله، مفرغ من جوه، اللي هو مكتوم ولا تقيل. وزي ما انتوا شايفين كده عملناه باللانشون البيتي اللي احنا عملناه في البيت. هنزل لكم الوصفة ان شاء الله باذن الله الفيديو الجاي. زي ما انتوا شايفين كده، يلا نبدأ بسم الله ونصلي على الرسول. اول حاجة هجيب عندي كوباية وربع من المية، هضيف عليهم 3 معالق كبار من السكر ومعلقة كبيرة من الخميرة. هدوبهم كويس جدا بالشكل ده كده، وبعد كده هغطيهم 5 دقايق يستريحوا عشان اتأكد ان الخميرة بتاعتي فعالة. هلاقي ان الخميرة بتاعتي عملت فقاعات كده على الوش كده تمام، ابتدي اكمل بقية الوصفة بتاعتي. هجيب 3 كوبايات وربع من الدقيق، ما يعادل نص كيلو بالظبط.